نظف جدو الثلاجة، لكنه نسي توصيلها بالكهرباء. بحلول الصباح كان الحليب قد فسد والخضروات تعفنت. قالت أمه: هل قمت بتنظيفها أم قتلت الثلاجة؟ رد جدو: حسناً، على الأقل لم يتبق شيء بداخلها الآن. الآن قرر جدو أنه من الأفضل أن يبتعد عن الثلاجة. جلس جدو على أرض المطبخ مع تعبير قلق، ممسكاً برأسه وهو ينظر إلى الثلاجة الفارغة. كانت أمه واقفة مع ذراعيها متقاطعتين وابتسامة ساخرة تشير إلى المشهد الفوضوي للثلاجة والمطبخ الممتلئ بمعدات تنظيف.